أرحب بكم أصدقائي وأشكركم للمتابعة لكل الدروس التي يتم نشرها يوميا. اليوم درسنا مميز وهي دالة مفيدة جدا، سوف نستفيد منها بأن نعرف في هذا المجال الذي هو من A2 إلى F2 ما هي الأرقام الموجودة في هذا المجال، ونطلب من هذه الدالة indirect أن تعطينا قيمة آخر خلية مكتوبة في هذا المجال. طلب خاص، طلب مميز، طلب له حيثية معينة يجب أن نستفيد منها في عدة أمور. أننا عندما نحذف رقم 8 الدالة تعطينا 123، فإذا هذه الدالة تقوم بمراقبة هذا المجال وتعطينا آخر قيمة موجودة في هذا المجال. إن المجال له عدة بيانات، عدة أرقام، لكن رقم 8 هي موجودة في آخر المجال. دايركت دالة من الدالات المهمة، عندما نربطها مع ال R2C والسي لا نعطيها رقم، فإذا إنها تعطي دالة أخرى مدموجة وهي عدد البيانات الموجودة في السطر الثاني. فإذا عدد البيانات الموجودة في السطر الثاني إن هذا الكاونت A عندما تعد البيانات ونستنتج أنه 1 2 3 4 5، فإذا وتم دمجها مع السي نحصل على indirect أخذت موقع الخلية، والفولس من إدخالات الدالة نحصل على آخر خلية موجودة في هذا المجال. لنذهب ونرى الملف التنفيذي للبرنامج. نلاحظ أننا عندما نحذف 8 وعندما نحذف 123 وعندما نحذف، هذه هي الدالة. وهنا نستطيع أن نقول count. إذا طلبنا ال F9 تقول إننا في الاثنين، وهنا إذا كتبنا أرقام نلاحظ الكاونت A تقول إننا في الثلاثة. فإذا وهنا نلاحظ أننا استوجدنا أن ال R2 السطر الثاني لكن العمود الثالث. وهذه الدالة إذا طلبناها نلاحظ أننا هنا أخذنا R2C3 والمرجع للخلية يحتوي على النمط، يحتوي على اسم معرف كمرجع، أو يحتوي على سلسلة نصية كمرجع للخلية. من الدالات المهمة يجب على كل شخص يستخدم الإكسل يتعرف على الميزات الموجودة ضمن هذا البرنامج الضخم الذي أنتجته مايكروسوفت أوفيس. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله مع معلومة جديدة.